وصايا مهمة للفتيات. بلغ إبراهيم عليه السلام الكهولة ولم يرزق بولد، فجاءته البشرى من الله الكريم بإسماعيل عليه السلام بكر أولاده. فلا تسأل عن تعلق الخليل وحبه ورعايته واهتمامه بوحيده. ثم ينام خليل الله نومة هنية، فيرى في منامه رؤيا عجيبة، يرى أنه يأخذ فلذة كبده وقطعة فؤاده ابنه إسماعيل عليه السلام فيذبحه كما تذبح الشاة. استيقظ من نومه وعلم أنه أمر من الله حق وابتلاء لا مناص منه، فاتجه لابنه الشاب البار الطائع. وليت شعري ما خواطر إبراهيم في أمر ذبح ابنه الصالح، فقال له: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. خطبه خطاب المستشير له لا خطاب الآمر المكره له. فإذا كانت هذه تربية إبراهيم فلا تعجب من رد ابنه إسماعيل حيث قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. أختي المسلمة، ساق الله هذه القصة العجيبة في كتابه الذي قالت الجن عنه: إنا سمعنا قرآنا عجبا، وحق لهم الإعجاب بهذا القرآن العظيم. وفي القصة فوائد، منها أن ابتلاء الله للوالد بولده أو الولد بوالده سنة كونية جرت على من اصطفى من البشر، الأنبياء والرسل ومن دونهم، وأن النتائج لا بد لها من مقدمات. فلو تدبر القارئ أسلوب إبراهيم في خطابه لرأى علوا ورقيا وذوقا رفيعا في الخطاب. فإذا كانت هذه المقدمة فالنتيجة المتوقعة هي جواب إسماعيل المشبع بالخضوع والتذلل والطاعة. وكذلك الوالدان عليهم أن يقدموا لأبنائهم تربية صحيحة سليمة على الصالحات مستمدة من الوحي ووسير الأنبياء والصالحين، لتكون النتيجة متوافقة مع المقدمة. وأخيرا، قصة إبراهيم هي القاعدة في التربية، ولكل قاعدة شواذ. فذاك نوح عليه السلام بذل جهده مئات السنين في دعوة قومه، والذي كان منهم ابنه كنعان، فلم تؤدي المقدمة للنتيجة لحكمة يعلمها الله فقضاها، والله الهادي إلى سواء السبيل.